الستيتر اللي هو الثابت اللي ما بيتحرك، اللي هو الفريم الخارجي تبع المحرك. راح نشوف هون في عندي فريم مركب عليه الكيبلز، الاسلاك تبعت كل واحد من البولز. هذا الموتور 3 فيز، فكل فيز في له 2 بولز، ولذلك بنلاقي مثلا هون انا بسميهم يو وفي ودبليو. راح نلاقي اليو في له 2 بولز، 1 بير اوف بولز، يعني 2 بولز او 1 بير اوف بولز. الكرنت بمر طالع من الصفحه هون وداخل من الصفحه هون، فراح يتكون ماجنتيك فلكس من اليو. هي يو وهي يو بار اللي بكمله بيكون طالع. اذا استخدمنا قاعده اليد اليمنى ووجهنا الاصابع الاربعه باتجاه الكرنت، راح نلاقي انه الفلكس راح يكون اتجاهه، الفلكس اللي ناتج عن يو، هي هون هي حرف يو، راح يكون بهذا الاتجاه. بعدين عندي 120 درجة من يو راح يجي في، هي 120 درجة من يو راح يجي في وفي بار. نفس الاشي فيه له اسلاك، فيه له 1 pair of poles او 2 poles. واذا حطيت نفس الاشي مررت الاسلاك طالعة من الصفحة هون وداخلة من الصفحة هون، راح الاقي ان اتجاه الفلكس راح يكون بهذا الاتجاه بالنسبة ل V، اللي هو 120 درجة فيز شيفت بينه بالسبيس بالفراغ. 120 درجة فيز شيفت بينه وبين اليو، في هي 120 درجة فيز شيفت ما بين الاثنين. وبعدين بنتقل الثالث كمان بمشي كمان 120 درجة، باجي على دبليو يو في دبليو زي ار اس تي. الدبليو راح اشوف كمان نفس الشيء في 120 درجة بينه وبين في، وكمان 120 درجة بينه وبين يو. اذا الاسلاك تبعته طلعت، هي عندي 1 pair of poles او 2 poles، الاسلاك طلعت من الصفحة هون ودخلت من الصفحة هون، راح يتكون عندي فلكس بهذا الاتجاه ليو. فبنلاقي هدول الفلكسز الثلاثة، الاكسس الثلاثة يو وفي ودبليو، في بينهم 120 درجة، 120 درجة فيس شيفت، 120 درجة فيس شيفت، و120 درجة فيس شيفت ما بين الثلاثة بهذا الشكل. هذا المبدأ الأول الأساسي، إنه لازم يكون عندي ما بين البولز تبعت اليو والفي والدبليو، لازم يكون في عندي بالزمان بالمكان بالفراغ، لازم يكون عندي 120 درجة فيس شيفت ما بينهم، بين اليو والفي 120 درجة، وبين الفي والدبليو 120 درجة، وطبعا راح يصير اوتوماتيكا عندي بين الدبليو واليو كمان 120 درجة. هذا المبدأ الأول. المبدأ الثاني انه الكرنتس او الفولتج، هذا طبعا هي هون هذا الناتج عنه بالفراغ، راح يكون اليو له اتجاه كانهم 3 اكسيز، والفي له اتجاه، والدبليو له اتجاه، وهذا الاتجاه راح يضل ثابت لانه الستيتر ما بتحرك ولا الكويلز تبعت الستيتر بتتحرك. المبدا الثاني الاساسي انه لازم كل واحد من هدول الكويلز الفولتج او الكرنت اللي بمرره فيه يكون فيس شيفتد بالزمن، مش بالفراغ الان، بالزمن 120 درجه من الثاني. فالار عندي بيجي بالاول، بعده بيجي الاس 120 درجه لاجنج، بعدين التي 120 درجه لاجنج، وبعدين برجع الار مرة ثانية. وهذا طبيعي بيجيني من الثري فيز أصلا. طبيعة الثري فيز إنه في 120 درجة بالزمن ما بين الار والاس، والاس والتي والار، إذا بتحب تسميهم ار اس تي أو يو في دبليو. حتى نشوف الفكرة هاي بشكل انيميتد، بشكل عملي. في عندنا هون برنامج حضره أحد الطلاب، جهزه أحد الطلاب، مكتوب في الماتلاب. هون عندنا 3 اكسيز، ال 3 اكسيز هي اتجاهاتها هي نفس الاشي، الار والاس والتي اتجاهاتهم اللي هم راح يكونوا الثلاث الوان هدول، الاحمر والاصفر والازرق، والمحصله تبعتهم لانه تذكروا ان هدول فيكتورز شيفتد ان سبيس 120 درجه ما بين الواحد والثاني. فهلا بس ابدا السيميليشن راح تشوفوا كيف انه الثلاث فيكتورز هدول المحصله تبعتهم هي السوداء من هون، اللي هي المحصله اللي انا بدي اياها ما بين هدول الثلاثه. خلينا نعمل له رن. راح تشوفوا الآن في عندي هذا، لاحظوا هذا اتجاهه دائما نفسه، الأصفر ثابت، مرات بس بصير بوزيتيف ومرات نيجاتيف. ونفس الشيء الأزرق هذا اتجاهه 120 درجة كمان ثابت، أحيانا بيكون بوزيتيف أحيانا نيجاتيف. ونفس الشيء عندي هون الأحمر اتجاهه كمان ثابت، يا بيكون مرات موجب يا إما سالب. والمحصلة تبعت الثلاث فيكتورز هدول، لأنهم طبعا هم لو إنهم لهم نفس الماجنتيود والبيك تبعهم هو نفس الوقت، محصلتهم زيرو. لكن تذكروا انه هدول الثلاثه فيز شيفتد كمان بالزمن، مش بس بالمكان، بالزمان في منهم 120 درجه. هي عندي الاحمر، هي الاصفر، هي الازرق. نعملها ران مره ثانيه ولاحظوا الان كيف بنتج عندي الاسود. الاسود هو المحصله تبعتهم كونستنت ماجنتيود، الاسود هو المحصله للثلاث فيكتورز هدول، له كونستنت ماجنتيود يعني طوله ثابت، وعماله بلف على سرعه بتتناسب مع الفريكونسي تبعت السبلاي اللي هي 50 هرتز مثلا، وعدد البيرز اوف بولز لكل فيز اللي هو واحد في الحالة هاي، لأنه أنا عندي 1 pair of poles لكل فيز. إذا
2 بولز لكل فيز او 1 pair of poles لكل فيز. ولذلك بيعتمد سرعة دوران هذا الفلكس اللي هو constant magnitude magnetic flux density، سرعة دورانه بتعتمد على عدد البولز وبتعتمد على الفريكونسي تبعت السبلاي. شوفها هاي لآخر مرة. لاحظوا هون هي هون عمالهم بتغيروا الفولتجز الثلاث ألوان، وهذا بغير الماجنتيود، وبعضهم أحيانا بتكون نيجاتيف بعضهم بوزيتيف، ودائما محصلتهم بتكون constant magnitude rotating magnetic flux. هذه الطريقة اللي هي 120 درجة in space 120 درجة in time هي اللي بتكون rotating magnetic flux تبع squirrel cage induction.